عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 1007 ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية وفي مقدمة الكتاب، وهذه هي المقدمة رقم 3 ونعطي فيها لمحة سريعة عن مبادئ الشريعة الإسلامية. أولا كلمة مبادئ مش موجودة، كلمة مبادئ الشريعة ما فيش في لا في القرآن ولا حتى في كتابات الفقه كلمة مبادئ. هم بيقولوا مثلا أوامر، ده موجود في القرآن الكريم. بيقول لك مقاصد التشريع، ده موجود برضو في كتابات الفقه، لكن كلمة مبادئ ده كلمة مستحدثة. وهم طبعا كما قلنا قبل ذلك أن هم أقاموا شريعتهم هذه على أحاديث اخترعوها ويطلعوا منها بقى تفصيلات تشريعية، وكان عندهم خلط بين المبادئ أو بين الأوامر وبين المقاصد. ولو أنت طلبت من واحد من عصرنا ده أن هو يكتب كتاب عن مبادئ الشريعة الإسلامية مش هيقدر، لأن هو هو أولا لا يقرؤون، هم جهلة. وعنده طبعا القرآن محطوط تحت والأحاديث محطوطة فوق وبتنسخ القرآن الكريم، وهو لما بيكتب حتى لإرضاء السلطان، والسلطان عايز كذا بيكتب على حسب ما هو عايز. ده نمرة واحد. حكاية المبادئ ديت ليست كلمة قرآني، لكن احنا لما نقول المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية نحن نأتي بكلمة المبادئ حتى يفهم الناس. وبنقول من دلوقتي ما هيش ليست كلمة قرآنية. على فكرة من الحاجات اللي احنا كتبنا فيها قبل كده ان احنا قلنا ان الدستور المصري اللي كان ينص على ان مبادئ الشريعة الإسلامية هي المصدر أو هي مصدر، قال لك أو هي المصدر اللي هي وحدها، أو هي مصدر للتشريع. ركز على كلمة المبادئ، وكنا بنهاجم الناس دي، بنقول لهم إن هو هنا بقول لك مبادئ مش بقول لك الشريعة الإسلامية. لما أقول لك الشريعة الإسلامية معناه أن أنت هيرجعك إلى كتب الفقه، عشرات الألوف من الكتب وملايين الصفحات ومئات الآلاف من الاختلافات، فإذا أنت دخلت في إيه؟ في غابة من غابات الأمازون. لكن لما أقول لك مبادئ تبقى فهمنا، لأن هو المبادئ في الشريعة الإسلامية اللي هي تتفق مع مبادئ حقوق الإنسان وتتفق مع الحرية، تتفق مع كذا، تتفق مع كذا. يبقى إذا إحنا عندنا حاجات محددة ممكن إحنا نقولها، لأن القرآن الكريم يدعو إلى الخير، والإسلام هو دين صالح لكل زمان ومكان، وفي قمة الرقي الحضاري. إذا بالتالي بقى ضد الظلم، بالتالي بقى مش هتحط لي مبدأ يبيح الظلم أو يبيح الاستبداد أو يبيح السبي أو يبيح الهجوم عدوانا أو يبيح انتهاك حقوق المرأة أو انتهاك حقوق الإنسان. فلما نقول بقى مبادئ الشريعة الإسلامية حتى من غير ما نخش في كذا، احنا بنتفق على أن طالما نحن مؤمنين بأن الإسلام هو دين الله جل وعلا الذي يأمر بالخير، إذن بالتالي بقى كل المبادئ التي نتصورها خير نحطها، وهنلاقي لها أدلة من القرآن الكريم. واحنا لنا كتاب ظهر، لنا بحث ظهر عن ان مواثيق الحقوق الإنسان المعترف بها دوليا هي أقرب كتابة بشرية إلى الشريعة الإسلامية الحقيقية. أقول ذلك وأنا مسؤول عنه. وطبعا بينها وبين الكتابات الفقهية والشريعة السنية والشريعة الشيعية وغيره ده بون شاسع، كما هو الفارق بين العدل والظلم. فبالتالي بقى برضو نقول إن كلمة مبادئ حقوق الإنسان أو المبادئ التي قالها المجتمع الدولي في حقوق الإنسان هي أقرب ما تكون إلى المبادئ التي تدل على الرقي الحضاري الموجود في الإسلام. حاجة تانية برضو إن الشريعة الإسلامية
لها منبع واحد، هو لا إله إلا الله. من خلال لا إله إلا الله والإيمان باليوم الآخر جاءت ما نسميه أو ممكن أن نسميه بمبادئ الشريعة الإسلامية. لأن هو يعني الشريعة معنى يعني أنت عندك لا إله إلا الله وحده لا شريك له. مش تقول لي لا إله إلا الله وفلان، لا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. بعد كده تشريعات العبادات له جل وعلا وحده. بعد كده تشريعات المعاملات اللي هي بين الناس وبين بعضها بتكون مؤسسة على التقوى، وده ربنا بيحكم عليها. لكن أهم شيء بيبقى فيه ضوابط لهذا اللي هو حقوق الأفراد وحقوق الإنسان وحقوق المرأة إلى آخره. فده كله بينبع من، سواء كان في الصياغة أو في التطبيق، بينبع من لا إله إلا الله. بمعنى إذا كنت تصيغ قانونا معتمدا على القرآن الكريم لابد أن تخشى الله جل وعلا، لأنك أنت هتحاسب على هذا يوم القيامة. وحين تطبق لابد أن تتقي الله جل وعلا. فلا إله إلا الله هي الأساس، سواء الأساس في الصياغة أو سواء الأساس في التطبيق. لكن الذي يحدث أن الذين قاموا ويقومون بالكتابة في هذا هم يخشون الحاكم ولا يخشون الله. هم يؤمنون بالقبور المقدسة وبآلات الموتى ولا يخشون الله جل وعلا. ده يعني فكرة عامة عن كلمة مبادئ في موضوع مبادئ الشريعة الإسلامية الحقيقية. أهلا وسهلا بكم حبيبتي في برنامجكم الحصة القرآنية في قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.